مر معنا إخوتي الكرام الآن قول الجزري: وما الذي رسم في المصاحف؟ رسم يعني كتب. فالعرب كانوا قد أخذوا الكتابة من الشعوب العربية التي تسكن شمال الجزيرة العربية، يعني منطقة الأردن الآن تقريبا وشمال الجزيرة. العرب في الجزيرة ما كانوا يجيدون الكتابة، فأخذوا الكتابة عن عرب شمال الجزيرة وتعلموها منهم، ولم يكونوا في زمن النبوة ينقطون الحروف. لذلك أحببت أن أعطيكم فكرة عن الحروف العربية المكتوبة التي كانت العرب تكتبها في زمن النبوة، وعن الحروف العربية المنطوقة أيضا في زمن النبوة من حيث عددها، وبالنسبة للمكتوبة من حيث طريقة كتابتها، من نقطها وكيف نقطت. هذا لا بأس أن نقدم به قبل أن ندخل في الكلام على مخارج الحروف العربية. لذلك نرى على اللوحة التالية فائدة: الحروف العربية وتطور كتابتها ونقطها. اللوحة التي بعدها: الحروف العربية، الحروف الهجائية يعني المنطوقة. إذا سمعتم الحروف الهجائية معناها الحروف المنطوقة، وعددها 29 حرفا. كانت العرب تنطق 29 حرفا، ومن هذه الحروف 29 تألف القرآن العظيم وتألف الكلام العربي كله من أوله إلى آخره. نرى أيضا على اللوحة الحروف الأبجدية يعني المكتوبة، وعددها 28 حرفا. لماذا المنطوقة 29 والمكتوبة 28؟ لأن العرب لم تكن تجعل للهمزة صورة، بل كانوا أحيانا يكتبونها ألفا وتارة واوا وتارة ياء وتارة لا يكتبونها، وسآتيكم بأمثلة بالتفصيل على ذلك حتى تكونوا على بينة. إذن الحروف المنطوقة اسمها الهجائية. إذا سمعنا بأن هذه المكتبة أو هذا الأمر رتب ترتيبا هجائيا يعني الحروف المنطوقة، رتب ترتيبا أبجديا يعني الحروف المكتوبة، وسنأتي عليها بالتفصيل بإذن الله تعالى. نرى على اللوحة التي تلي ذلك الحروف الهجائية بين قوسين المنطوقة. الحروف الهجائية العربية 29 حرفا، رتبها الإمام نصر بن عاصم الليثي المتوفى سنة 90 هجرية بحسب تشابهها في الخط، ونقطها ليفرق بين المتماثلات. إذن نصر بن عاصم رحمه الله كان له دور عظيم في هذا الأمر، فقام بأمرين. الأمر الأول: انظروا إلى الحروف التي ترونها أمامكم على الشاشة، قد رتبها نصر بن عاصم، نحن تعلمناها ونحن صغار، ألف باء تاء ثاء، ولم يعلمونا لماذا كتبت هكذا أو لماذا رتبت هكذا. الذي رتبها هذا هو الإمام نصر بن عاصم رحمه الله، فرتبها بحسب صورتها في الخط. انظروا إلى الباء والتاء والثاء، تجدون بأن صورتها واحدة. انظروا إلى الجيم والحاء والخاء أيضا متماثلة، الدال والذال متماثلة، الراء والزاي، السين والشين، الصاد والضاد، والطاء والظاء، العين والغين، الفاء والقاف، الكاف واللام. هذه كلها نراها متماثلة ومتشابهة في الخط. بينما الميم لا يشبهها شيء. النون تشبه الباء والتاء والثاء إن كانت موصولة بغيرها، فإن كانت مفردة كما نراها أمامنا لا تشتبه بشيء. الهاء أيضا لا تشتبه بشيء، الواو لا تشتبه بشيء. اللام ألف التي ترونها هي الألف كما سيأتي معنا بعد قليل. وأما التي في أول الحروف التي نسميها ألف مجازا فليست ألفا على الحقيقة، وإنما هي الهمزة، لكنهم يسمونها ألف مجازا. أما الألف المنطوقة فهي الألف التي نراها في آخر الحروف، ويقولون لها لام ألف.
لماذا يقولون لها لام ألف؟ سيأتي معنا هذا بعد قليل. والحرف الأخير هو الياء. إذن من خلال هذه اللوحة عرفنا بأن الذي رتب الحروف المكتوبة يعني الهجائية، عفوا المنطوقة يعني الهجائية، نصر بن عاصم، ورتبها بحسب تشابهها في الخط، وقام بعمل عظيم ليفرق بين المتماثلات بأن نقطها. ننتقل إلى اللوحة التي تلي اللوحة السابقة، فنرى عليها تنبيه: الألف التي في أول الحروف الهجائية هي الهمزة، وأما الألف المادية فهي الحرف قبل الأخير، ويعبر عنها بلام ألف لأنها لا تكون إلا ساكنة، ولا يكون ما قبلها إلا مفتوحا، وسيأتي الكلام عنهما لاحقا. بعد قليل سنتوسع قليلا بالكلام على هذين الحرفين.